ابوي تاخذون قوة من ذول اللي قاعد يستشهدون. راح هو وين؟ وقدامكم هذا ترى ويا الحريره ويثرب، مو هنا ولا ندعم بسيارة ولا هاي، هناك يقول الامره اذا ما اروح انتم خونه اذا ما تودوني. عمره 17 سنة وعنده هيج قلب. انا ربيته على هيك، ليش؟ لان احنا على مسار الامام. فيا اخوان، يا اولادي، اريدكم هيك، لا تتخاذل، لا نتخاذل، وداعكم كلنا نموت، بس اللي يموت يموت موته على فراشه مع الاسف، مع الاسف، واللي يموت موته شرف وبطل. فيا هنيالك يا ابويا، ادعي لي يم ربك، انت منزلتك احسن مني، كنت ادعي لك هسه انت احسن مني، ادعي لي يا الهي، ما معترض وانا شاكر وحامد لك يا الهي. هلا بالموت تدنى، هلا بالموت تدنى، ثقوا ثقوا ثقوا، الموت يهز بيده، ثقوا، احنا ابطال، احنا ابطال الحسين وعلى منهاجه. هنيئا الشهادة ان شاء الله. هذا الحكي انتم كلكم الشباب وزلم كبار. ابوي، اي والله. بارك الله بيك. ان شاء الله. الله والديك. الحمد لله. هنيئا له الجنة ان شاء الله. الحمد لله. نهنيك، يمكن نهنيك بهذا العرس. الحمد لله، الحمد لله. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.